السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه اكسرسايز ويت حسناء. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده. الوغ هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبداو فيه لا سيري ديال درس لي زوند بروغريسيف، لي زوند ميكانيك بروغريسيف. اليوم باذن الله غادي نديروا اول تمرين في هذا لا سيري هذا، وغادي يجيو فيديوهات اخرين فيهم الكماله ديال هذا لا سيري. قبل بغيت غير نذكركم بالانستغرام ديالي اللي غادي تلقاو الرابط ديالو تحت في صندوق الوصف. اللي بغى يتواصل معايا، اللي محتاج شي مساعده ولا عنده شي سؤال شي تساؤل، مرحبا به في الانستغرام. بالاضافه الى انني كنحط فيه مجموعه من التمارين والحلول ديالهم في مجموعه من المواد بالنسبه الاولى بكالوريا وبالنسبه ايضا للثانيه بكالوريا. نتمنى يفيدكم وان شاء الله غادي ينفعكم بزاف بزاف بزاف. حاولوا ان دوك التمارين تخدموهم ومنها كتشوفوا طرق جداد الحل ديال التمرين. Alors, التمرين الاول تيقول لنا la figure c'est des sous représente la propagation d'une onde le long d'une corde. Elle représente l'aspect de la corde à l'instant Tm égale 40 millisecondes, sachant que la déformation commence à partir d'une source à l'instant T0 égale 0. بمعنى شنو تيقولوا لك هنا؟ تيقول لك هاد لا فيغور هذا كيمثل لينا واحد لا بروباغاسيون، واحد الانتشار ديال اون ديال واحد الموجه على طول هاد لاكورد، هاد الحبل هذا. واخا وقال لك عاوتاني il représente l'aspect de la corde à l'instant Tm égale 40 millisecondes. شنو هي لاسبي غتلقاوها بزاف في التمارين. لاسبي هنا قال لك لاسبي دو لا كورد ا لانستون تي ام 40 ملي سكوند. بمعنى مثلا دير انت مثلا شاد واحد الفيديو، بطبيعه الحال ماشي بالتليفون وما تيكون عندهم اجهزه ديالهم، فواحد الفيديو ديال واحد الموجه كتنتشر عبر الحبل، فاش وصلات واحد اللحظه ديال 40 ملي سكوند راه قل من ثانيه، حبستي داك الفيديو وعطاك بحال هذا الشكل هذا، بانت لك باللي راه هاد لوند هادي ولا هاد البيرتورباسيون وصلت لينا لهاد البلاصه اللي سميناها النقطه ام. وطبيعه الحال قطعت لينا واحد المسافه ديال 16 سنتيمتر. كتشوفوا هنايا هاد المسطره هادي كتعاونكم باش تحسبوا المسافه، وعندنا بالسنتيمتر. الوغ نبداو باول سؤال اللي تيقول لنا كيل لا ناتور دو لوند، واش لونجيتيدونال او ترانسفيرسال. اصلا هاد جوج الانواع هما اللي كاينين هنا، مازال عطاوك انك تختار، اما بعد المرات كيجيو كيقول لك لا ناتور دو لوند، فديريكتومون انت غادي تعرف بلي يا اما غتكون لونجيتيدونال ولا ترانسفيرسال. واخا باش غادي نعرف ما حدكش شتي عندك لاكورد، ما حد هاد الميليو هادو، هذا الميليو هذا هو الحبل، فديريكتومون غتقول بلي راه هاد لوند هادي راه لا ناتور ديالها ترانسفيرسال. عندك لاكورد وعندك لو الماء، الا كان هو الميليو فراه ديريكتومون غادي تقول لوند اي ترانسفيرسال. لا كان عندك هذوك لي زوند سونور، لا كان عندك الموجات الصوتيه فراه غادي تقول لونجيتيدونال. اذا راه نيش انت كتلاحظها غير على حسب الميليو اللي عندك. اذا نشوفوا الجيستيفيي، قال لك جيستيفي فوتر ريبونس، فراه كتكون عندها ترانسفيرسال، كتكون عندها جيستيفيكاسيون وحده لا هي لونجيتيدونال، ولكن في هذه الحاله عندنا ترانسفيرسال. الو غادي نقولوا لا ديريكسيون دو لا بروباغاسيون، لا ديريكسيون الاتجاه ديال داك الانتشار ديالها هو فين غادي، لا سورس وفين وصلت، بمعنى راه غاديه بحال هكا. La direction de la propagation est perpendiculaire à la direction de la perturbation. هي la perturbation، هو داك التشوه اللي دار لينا في الحبل، ها لا ديريكسيون ديالو، داكوغ، وها لا ديريكسيون ديال بروباغاسيون. الوغ راه عموديين، وهذه هي الجوستيفيكاسيون. الوغ الجواب غادي يكون على هذا الشكل، une onde mécanique progressive transversale car la direction de la propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation بكل بساطه. اذا السؤال الثاني تيقول لنا déterminer à l'instant T les points qui se dirigeront vers le bas ainsi que ceux se dirigeront vers le haut. alors هنا قال لك حدد لي شكون هما في انستون تي، بمعنى في هذه اللحظه هذه شكون هما لي بوين اللي غادي يهبطوا لتحت وشكون هما اللي غادي يطلعوا للفوق. alors عندي ا بي ام. غادي تبقى في بلاصتها لان راه دازتها الموجه، فين وصلت الموجه. انا عارفه بلي راسكم تطبخ بهاد الهضره، ولكن راه فين كتوصل باش كنشوفوا فين وصلت الموجه كنشوفوا لو فرون ديالها، جبهتها ها فين وصلت. غنعاود نقولها لكم حيت كتغلطوا في الامتحان، داكشي علاش. اذا لوند وصلت لينا في هاد النقطه هذه ام، بمعنى انها فات هاد النقطه ا، وملي فاتها راه ما غادي يطرى ليها والو، طرى ليها داكشي اللي خصو يطرى ليها ملي دازتها، ملي وصلت ليها لوند. ولكن بما انه في هاد لاسبي هذا فاتها، الو
راه غادي تبقى في بلاصتها. دابا شوف لي النقط من ا ل بي، هاد الشيء هذا واش غادي يهبط ولا غادي يطلع؟ حنا عارفين ان لوند غادا هكا، الوغ ما حدها غادا هكا، فهاد الشيء اللي طلع في هاد اللحظه غادي يهبط، وهاد الشيء اللي هبط في هاد اللحظه غادي يطلع. بمعنى من ا ل بي سو ديريج vers لو با، ومن بي ل ام سو ديريج vers لو هو. انا جبت لكم هذا الكابل هذا، ما عرفتش واش غتصدق فيه ولا لا، ولكن غير باش تفهموا مزيان. نعتبروا هذه النقطه هي بي، هذه النقطه هذه هي ام، وهذه النقطه هي ا. هادشي قاصح ما غاديش مهم. اذا لوند غادا هكا، ما حدا غادا هكا. شنو كيطرا؟ شنو كيطرا الام؟ ام كتطلع. شنو كيطرا البي؟ بي كتهبط. هذه راه بقات في بلاصتها هذه. داكوغ مفهوم؟ اذا عندنا هاد البلاصه، هاد الباساج، هاد البلاصه من ا حتى لبي، هادشي كيهبط باش يرجع كيف ما كان. وهاد البلاصه هادي من بي حتى الام كتطلع باش تولي عاوتاني ام هي ديك هي القمه. ولكن حنا ما كيهمناش، حنا كيهمنا غير شكون اللي غيطلع وشكون اللي غادي يهبط. نتمنى تكون وضحت لكم. اذا هذا هو الجواب. غيستا سا بوزيسيون كيف ما قلت لكم، ما غادي يطرى ليها هي والو. بالنسبه لهاد الانترفال ا بي، هادشي غادي راكم شفتوا في الماط. بي بمعنى راه ما داخلاش، حيت قلنا غيست سا بوزيسيون. النقط اللي ما بين حتى لبي وبي داخله معاهم كاملين غادي سو ديريج فيغ لو با، كاملين غادي يهبطوا لتحت ولا غادي يبقاو هابطين لتحت. هي هذيك. والنقط من بي حتى الام، بي ما داخلاش حيت قلنا بي حتى هي داخله مع هاد الانترفال ديال من ا لبي كاملين غيهبطوا لتحت، فبي ما داخلاش. النقط اللي ما بين بي و ام كاملين غادي يهبطوا، كاملين غادي غادي يطلعوا لفوق سو ديريج فيغ لو. الوغ نتمنى يكون واضح هذا السؤال. ندوزو السؤال الثالث. السؤال الثالث كيقول لنا كالكولي في لا فيتيس دو لا بروباغاسيون دو لوند لو لون دو لا كورد. يا اما كتلقاو لا فيتيس ولا لا سيليريتي. اللي كيخدم بزاف التمارين غادي يلقاها، فراه بحال لا فيتيس بحال لا سيليريتي، ما كاينش فرق. اذا عندنا قال لك حسب ليا في. حنا عارفين القاعده ديال في هي دي على دلتا تي. دي شنو غادي تكون؟ واش المسافه ديال لاكورد كامل؟ لا، غير المسافه فين وصلات لينا هذيك البيرتورباسيون ولا هذيك لوند. الوغ ها فين وصلات لوند في ام 16 سنتيمتر. عاطينا هما واحد المسطره بالسنتيمتر باش تحسب لينا المسافه اللي بغينا. فكنشوفوها فين وصلت لوند، بمعنى ضربات واحد المسافه ديال 16 سنتيمتر هي هذيك، وغادي نضربوها حنا في 10 على بويسونس موان 2 باش نحولوها للمتر. واخا. وبالنسبه لديتا تي راه عاطينها لينا، قال لك لاسبي دو لا كورد على لانستون تي ام، بمعنى في هاد لانستون هادي كتساوي لنا 40 ميلو سكوند، وتا هي خصنا نحولوها للسكوند. الوغ بالنسبه للسؤال الثالث فغادي نقولوا لهم اون في، ولا غادي نقولوا ساشون كو، مهم اللي بغيتو بلي عارفين ان هاد القاعده هادي لا فيتيس كتحسب لينا بالدي على دلتا تي افيك دي. شنو هي دي؟ دي هي اس ام، بمعنى من اس من لا سورس، هانتوما من لا سورس حتى النقطه ام، هذه كامله هاد المسافه هذه اللي قلنا هي 16 سنتيمتر. اي دلتا تي شنو هي؟ دلتا تي هي هاد تي ام هذه اللي قلنا كتساوي عاطينا في المعطيات هي 40 ملي سكوند، نقصوا منها تي زيرو، يعني اللحظه فين وصلات لوند للنقطه ام ناقص اللحظه منين بدات. اللحظه منين بدات راه عاطينا ليا هي تي زيرو اللي كتساوي لنا زيرو. الوغ شنو غادي نكتبوا ليهم؟ دلتا تي هي تي ام موان تي اس ولا موان تي زيرو، هذه راه كتساوي لينا صفر، بمعنى دلتا تي غادي تبقى لينا غير هي تي ام. الوغ في شنو غادي تساوي لنا في هذه اللحظه؟ هي اس ام على تي ام. نديرو واحد لابليكاسيون نيميريك. قلنا اس ام هي 16 سنتيمتر، غادي نضربوها في 10 على بويسونس 2 باش نحولوها للمتر. ثم عندنا تي ام هي 40 ملي سكوند، غادي نضربوها في 10 على بويسونس موان 3 باش نحولوها للسكوند. الو كنشوفوا هنا غنختزلوا هذه مع هذه باش غادي تبقى لنا 16 على 4 وغادي تساوي لنا 4، وهذه هي لا فيتيس اللي غادي نخدموا بها ان شاء الله في الاسئله الجايين. شوف دابا معايا السؤال الرابع تيقول لك بوندون كيل دوغي
pendant quelle durée un point de la corde est-elle affecté par le passage de la perturbation. شنو قال لك هنايا؟ يقدر ما يكونش واضح لكم مزيان هذا السؤال الرابع، ولكن غير اسمع وركز معايا. قال لك شنو هي المده اللي استغرقاتها مثلا واحد البوان، حنا نختاروا مثلا هذه النقطه ام، شنو هي المده اللي استغرقاتها باش دازت من هذيك البيرتورباسيون. يعني حنا عارفين ان ام لا طلقنا داك الفيديو اللي كنا مصورين تا ام غادي تطلع بحال بي وغادي تعاود تهبط، واخا يعني هذيك تطلع وتعاود تهبط، فاش دازت هذيك البيرتورباسيون شحال هي ديك المده. الوغ حنا عارفين ان باش نحسبوا واحد المده كنحسبوها دابخي هذيك القاعده ديال في ايكال تي على دلتا تي، وهذيك دلتا تي الا بغيناها راه هي في فوا دي. الوغ حنا نعتبروا هاد المده هذيك يعني المده اللي غادي تستغرقها لينا ديك لا بيرتورباسيون ديال النقطه ام غادي تطلع وتهبط، هذيك المده اللي غتطلع وتهبط فيها نعتبروها حنا هي دلتا تي. الوغ شنو خصنا نحسبوا دابا؟ هي خصنا نحسبوا دلتا تي. ها دابا وضحت لينا شنو غادي نحسبوا. فاحنا باش نحسبوا دلتا تي اللي قلنا في هذه الحاله هي لا ديوري ديال بيرتورباسيون دان بوين ديال ديك البوين ام اللي حنا خديناها ام، خاصنا نطبقوا القاعده ديال اللي كتقول لنا لا فيتيس هي لا ديستونس على دلتا تي. داكوغ، فإلا بغينا نجبدوا دلتا تي غادي نديروا دلتا تي شنو غادي تساوي لينا؟ غادي تساوي لينا لا ديستونس على الفيتيس. لا ديستونس في هذه الحاله شنو هي؟ الوغ لا ديستونس في هذه الحاله هي لا ديستونس ديال هاد البيرتورباسيون. علاش؟ لان انا باغا نحسب الوقت اللي دارت لينا هاد البيرتورباسيون هذا. فما الا بغيت نحسب الوقت اللي دارت لينا هاد البيرتورباسيون راه خصني ناخذ بعدا المسافه اللي احتكرات هذيك البيرتورباسيون. الوغ المسافه غادي تكون لينا هي لا لونغور ديال هاد البيرتورباسيون اللي نسميوه مثلا حنا ال. هاد ال هذا شحال كيساوي لينا دابخي هاد المسطره هادي؟ شوف عندي البيرتورباسيون باديه ليا من ا اللي هي 13 ومساليه ليا من ام اللي هي 16. الوغ ما بين 13 و 16 شحال من سنتيمتر؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. اذا الطول او لونغور ديال هاد البيرتورباسيون هو 3 سنتيمتر. اذا غادي نكتب افيك دي كتساوي لينا ال اللي هي اش اللي قلنا شحال كيساوي لينا 3 سنتيمتر، وبطبيعه الحال خصنا نحولوها للمتر. زيد وقلنا دلتا تي هي اش؟ هي لا ديوري. واخا مفهوم دابا شنو درنا؟ معناها دلتا تي هذه اشنو غادي تساوي لينا؟ غادي تساوي لينا 3 سنتيمتر فوا 10 على بويسونس موان 2، حيت قلنا خصنا نحولوها للمتر. وعندنا لا فيتيس على لا فيتيس ما كتبدلش لينا على طول الحبل، على طول لا كورد ما كتبدلش لينا ديك لا فيتيس، فغادي تبقى لينا هي 4 اللي غادي تساوي لينا 0.75 في 10 أس ناقص 2، وبالكتابه العلميه هي 7.5 في 10 أس ناقص 3 سكوند بطبيعه الحال. وهذه هي لا ديوري استغرقاتها لينا هاد لا بيرتورباسيون هذه. نتمنى تكون واضحه. الا باقي ما فهمتوش شي حاجه راه عندكم بوسيبيليتي غير ترجعوا الفيديو شويه وتحاولوا انكم تسمعوا مزيان داكشي اللي كنقول باش تفهموا شنو درت هنايا. اذا السؤال الخامس يقول لنا اكيل انستون ساغيت لو بوين ام، وقتاش هاد النقطه ام غتهبط غتوقف، بمعنى وقتاش غادي دوزها عاوتاني هاد البيرتورباسيون. بما ان غدوز هاد البيرتورباسيون يعني غتطلع وغتهبط، ملي غتهبط غادي توقف ما تعاودش مازال تحرك. وقتاش غادي توقف لينا وغادي تكون لينا اوروبا مزيان. فإلا شفنا هاد المده اللي استغرقاتها لوند باش وصلت لهاد النقطه هذه ام هي تي ام، هي 40 ملي سكوند، راه عاطينها لينا. الوغ شنو هي المده اللي غادي تستغرقها هاد لوند عاوتاني باش تفوت لينا هاد ام هذا؟ يعني شنو غادي نديرو المده، هاد المده هذه ديال 40 ملي سكوند زائد المده اللي دارت لينا اللي كتستغرقها زعما هاد لوند هذه باش تشكل، وهي اللي حسبناها نيت في السؤال الرابع. داكوغ، الوغ حنا نسميوها هي تي بريم. فشنا هي تي بريم؟ قلنا تي بريم هي تي ام زائد دلتا تي اللي قلنا هي لا ديوري
de la perturbation. TM عاطينها لينا في المعطيات هي 40 ملي سكوند زائد دلتا تي اللي لقيناها هي 7 في 5 سكوند. الوغ هاد 7 في 5 الا جينا نحولوها بملي سكوند باش نجمعوها مع هاد 40 حيت عندنا 40 ملي سكوند، فتا 7.5 نحولوها للملي سكوند، فعندي هنا 7.5 في 10 على بويسونس موان 3 سكوند. الوغ بالملي سكوند هي 7.5 اللي غادي تساوي لينا 47.5 ملي سكوند. ما مطلوباش منا نحولوها السكوند، فغادي نخليوها حنا بالملي سكوند. الوغ باش تبينوا هاد دلتا تي غادي دير افيك دلتا تي لا دوري هي زعما هي la durée de la perturbation. واخا السؤال السادس تيقول لنا à quel instant l'onde arrive au point n tel que Sn كتساوي لنا 20 سنتيمتر. Sn كتساوي لنا 20 سنتيمتر. ها 20 سنتيمتر فين كاينه. الوغ ها n فين غادي تكون؟ قال لك شنو هي اللحظه اللي غادي توصل ليها هاد لوند هادي الان، بمعنى لوند غادي تكون على هاد الشكل. بعدا نحتفظوا بالمسافه ديال لوند عندها هنا 3 سنتيمتر. الوغ 1 2 3 ونديرو فحال هكا، ونحتفظوا ايضا بنفس الارتفاع، المهم تقريبا فحال هكا. فقال لك شنو هي اللحظه اللي وصلت فيها ان لهاد البلاصه لوند لهاد النقطه هادي ان. فكيف العاده باش نحسبوا لانستون يعني اللي دلتا تي غادي نحسبوها انطلاقا من العلاقه ديال في كتساوي لنا دي على دلتا تي، فدلتا تي غادي تساوي لنا دي على في لا فيتيس. الوغ دي راه عطينا لينا هي 20 سنتيمتر، لا ديستونس هي 20 سنتيمتر، وبالنسبه للفيتيس راه ما هي نيت اللي كنا لقينا في السؤال الثالث، راه كما قلت لكم لا فيتيس ما كتبدلش كاع. الوغ الجواب غادي يكون على هذا الشكل. غادي تقول ساشون كو عندنا لا فيتيس عارفين بلي كتساوي لنا هي لا ديستونس على دلتا تي، وفي هذه اللحظه زعما في هذا التمرين هذا عندنا لا فيتيس عندنا دي هي اس ان اللي عاطينها لنا في المعطيات هي 20 سنتيمتر، وبالنسبه لدلتا تي فهي تي ان اللحظه فين وصلت لوند لديك النقطه ان ناقص تي زيرو اللحظه اللي بدات لينا منها ديك لوند، وبما ان تي زيرو كتساوي لنا زيرو فغادي تبقى لينا غير تي ان. الوغ هادشي امبليك ان تي ان غادي تساوي تي ان نديروها كبيره اس ان على لا فيتيس. وإلا درنا واحد لابليكاسيون نيميريك فراه تي ان غادي تساوي لينا 20 بما انها بسنتيمتر خصنا نضربوها في 10 على بويسونس موان 2 باش نحولوها للمتر على 4 اللي كنا لقيناها في لا فيتيس اللي غادي تساوي لينا 5 في 10 على بويسونس موان 2 سكوند. والسؤال السابع والاخير كيقول لنا ريبريزونتي غرافيكمون لاسبي دو لا كورد ا لانستون تي تي بريم ايغال 10 ملي سكوند. هاد لاسبي هادي عاوتاني راه كما قلت لكم هي بحال قلتي انت داير واحد الفيديو وقفتيه في واحد اللحظه هنايا 10 ملي سكوند. الوغ فين غادي تكون لوند ديك الساعه في هاد الحبل هذا؟ شنو غادي نديرو؟ بطبيعه الحال خصنا نحسبوا خصنا نلقاو المسافه. فإلا لقينا المسافه اللي دارت هذيك لوند غادي نعرفوا فين غادي نحطوها في هذا الحبل، مفهوم؟ وباش نلقاو المسافه غادي نطلقوا عاوتاني من القاعده ديال لا فيتيس اللي كتقول لنا لا فيتيس كتساوي لنا لا ديستونس على دلتا تي. حنا دلتا تي في هذه اللحظه هي تي بريم اللي هي 10 ملي سكوند، لا فيتيس راه عندنا، وغادي يبقى لنا غير نحسبوا لا ديستونس. اسمحوا لي ما رديتش البال بلي الفيديو وقف. الو غادي نقول لكم هادشي اورالمون. اذا شنو درت بلي اون سي كو القاعده المعلومه لا فيتيس كتساوي لنا لا ديستونس على دلتا تي. هادشي امبليك بلي لا ديستونس كتساوي لنا لا فيتيس على دلتا تي. دلتا تي في هذه الحاله هي ديك تي بريم اللي عاطينا في المعطيات ناقص تي اس ولا تي زيرو اللحظه منين بدات لوند حتى لديك اللحظه تي بريم فين وصلات. وبما ان تي زيرو كتساوي لنا زيرو فراه هذه غادي تكون كتساوي لنا هي تي بريم ابليكاسيون نيميريك. الوغ راه دي كتساوي لنا لا فيتيس ديجا حسبناها لقيناها هي 4 متر بار سكوند فوا تي بريم اللي عاطينها لنا في المعطيات هي 10 ملي سكوند.
خصني نحول هاد السكوند، فغادي نضربها في 10 على بويسونس موان 3 غادي تساوي لنا 4 في 10 على بويسونس موان 2 وهذا الشيء غادي يخرج لنا بالمتر. فحنا باش نغوبريزونطيو داك الشيء في الفيغور ضروري خصنا اننا نحولوه للسنتيمتر. علاش؟ لان ديك المسطره اللي عاطينها لينا بالسنتيمتر. الوغ ها هي المسطره ديالنا. شحال خرجت لنا لا ديستونس؟ هي 4 سنتيمتر. بمعنى هنايا الوغ شنو معنيتها؟ ان لوند غادي تكون وصلت لينا لهنايا، هذيك البيرتورباسيون غادي تكون وصلت لهنا، بمعنى لو فرون ديالها الجبهه ديالها هي اللي غادي تكون هنا. وبما ان عندنا لا ديستونس ديال هاد البيرتورباسيون هي 3 سنتيمتر، ها نتوما وحده جوج ثلاثه ديال لي سنتيمتر. الو غادي نحسب 1 2 3 وهذه هي غادي تكون المؤخرات ديال لوند. بمعنى هكا غادي تكون عندنا على هذا الشكل. مهم اذا غادي تكون عندنا على هذا الشكل هذه. وغادي تكون لنا هذه هي اللحظه تي بريم ايغال 10 ملي سكوند. وبهذا غادي نكونوا جاوبنا على السؤال السابع ونكونوا سالينا اول اكزرسيس من هاد لا سيري. تسناوني في الفيديوهات الجايين ان شاء الله باش نكملوا لي زيكزرسيس اللي بقاو لينا. مع السلامه، وفقكم الله.